اليوم نعاود القصة ديال واحد ثلاثة البنات. هاد ثلاثة البنات كانوا في واحد المدينة من المدن ديال الاطلس الكبير، تيخدموا في الصناعة التقليدية، تيصاوبوا داكشي ديال الصناعة التقليدية اللي معروف بالاطلس، دوك الزرابي ديالهم ودوك الحنابل ديالهم وداكشي. خدامين عند واحد السيد. هاد البنات بعدا الحالة الاجتماعية ديالهم هما بنات ما متزوجات شي، كبار في العمر، كبار عاديين، 24 عام، 26 عام، 28 عام، بنات عاديين ما متزوجين شي، واعيات، خدامين على والديهم. كانوا هما ثلاثة البنات خدامين عند واحد السيد. داك السيد عنده الدار ديالو، عنده الدار ديالو، وفي الدار ديالو ديال واحد المرآب، واحد الكراج، وتما ديال البنات تيخدموا. هاد ثلاثة البنات كانوا خدامين عنده، الحاجة اللي صوبوها تيهبطها هو السوق تيبيعها، الصناعة التقليدية. جوج بنات كانوا مصاحبات، والثالثة كانت صاحبتهم. فهمتوا اش بغيت نقول؟ جوج مصاحبات، صحابات بحال نقول des amies، الاخرين camarades، اخرى camarade. جوج مصاحبات على كل شيء، يخرجوا بجوج ويجوا بجوج ويهضروا بجوج ويضحكوا بجوج، والاخرى خدامه معاهم، ولكن بيناتهم غير بخير لاباس كذا كذا كذا. كانوا تيخدموا عند داك السيد، حيت هما جاو من الجبل وتينعسوا عند داك السيد ديالهم، واحد البيت تينعسوا فيه، ولكن في الماكلة هما حرين. كانوا جوج بنات تيخرجوا ياكلوا بوحدهم، دوك القهوة تما وداك الشيء تيدبروا لها كاسكروطات، وهي تاكل بوحدها. كان شوية واحد بيناتهم واحد مشادات من تحتها ما بين دوك جوج بنات وديك البنت. اولا ديك البنت كانت عفيفة، ما عندهاش علاقة بالعالم ديال الاولاد والبنات والحب والصاحب، ما عندهاش بهذا الشيء هذا. دوك البنات لا، كانوا زوينين ولكن ماشي احسن منها، الجمال ديالها كان فايق الجمال ديالهم، وكانت هذيك ثقيلة وتتهضر قليل، والاخرين واخدين عليها النظرة ديال كامبوه. كانوا عندهم علاقات مع اولاد برا، كل وحده عندها خليل ديالها. هادشي باين كان تيجلسوا كيما تتعاود هي وتيعاود من الدار، كانوا ديما ال portable وديما الضحك وديما كيهضري معاه هضري معاه كيهضري معاه، ها هو عيط لك عيط لك. محافظين على ال rendez-vous ات ديالهم باش تيخرجوا مع دوك الاولاد اللي مصاحبين معاهم دوك الجوجات. ولكن ديك السيدة عندها الدنيا هانيه، البرنامج ديالها واقف، تاكل تخدم تاكل تصلي تنعس تمشي تشوف دارهم، من تعطيها هذاك السيد داك الوقيت ديال الفراغ ديالهم، بحال نهار في السيمانة تمشي تشوف دارهم. وهادشي اللي كاين. هما لا، ديما خرجت بجوج، ديما جيت بجوج، العكر هذا المكياج كذا، تيصاوبوا تيتقادوا، لانه تيتقادوا الخرجات ديالهم. كانوا بعض المرات تدور الحديث تيقولوا لها ودي راه واحد الولد شافك وزعما شكرك وقال لك هذيك البنت مشكل وكذا وبغيت نتعرف عليها وكذا وكذا، تقول لهم لا ما نتعرف مع حد. كانوا تيخرجوا ثلاثة بعض المرات، وهما تيديروا ميعاد او rendez-vous كما تيقولوا مع دوك الاولاد اللي معاهم مع صحابهم، تيدوها معاهم. ولكن بعض المرات تيجيبوا الثالث، تيجيو دوك جوج ولاد معاهم واحد الثالث، تيقول لها شتي هاد الولد رجع على ودك، انا بغيت نتعرف معاك كذا وكذا وكذا وكذا، تتقول لهم لا. حاولوا عده محاولات باش حتى هي يكون عندها خليل، خرجوا بثلاثة هي ما بغاتش، وهذا الشيء جعل واحد شوية الكراهية بيناتهم، وما بقاش يحملوا بعضياتهم، بقاو يتباعدوا منهم. هنا واحد النهار داك مول الدار داك المعلم ديالهم قال لهم ودي من تتخرجوا تاكلوا، بعض المرات وحده تجي اخرى باقا ما جاتش، اخرى تاكل، اخرى تضيعوا الوقت. انا راه اضطريت ندير لكم واحد القضية، عندي واحد المحل في الدار فيها petite cuisine، كوزينه صغيرة في الدار، غنخليها لكم، غناخذ لكم البوطه وناخذ لكم ديك الاواني ديال الطبخ فاش تطبخوا، ونعاونكم شوية نجيب لكم الخضرة وكذا وكذا، بقاو طيبوا راسكم هنايا، بقاوش تاكلوا في الزنقة، وتكونوا حدايا قراب ليا. لا بغيتكم انا حداكم حيت هو ساكن الفوق في الدار هو ولادو، لا بغيتكم نلقاكم موجودين، لا كانت شي حاجة كذا كذا، كلوا هنا وشربوا هنا، بقاو ديروا اتاي مع الربعه، وديروا قهوة مع العشية، وديروا كذا وديروا كذا. نتوما خدامين وهذا وتتبقاو تخرجوا، انا غادي نشرب قهوة ونرجع، انا غنجيب هذه ونرجع، راه هادشي تيضيع لنا الوقت. اتفقوا مع هذه القضية هذه واتفقوا باش يبقاو ياكلوا كاملين في الدار. بقاو تياكلوا كاملين، ولكن الماكلة ديال ديك البنت العفيفة اللي غنسميوها عفيفة ماشي هي ماكله دوك البنات. بدا بيناتهم شوية ديال انا ما بغيتش، انا ما نطيبش هذه، لا تطيبي هذه، لا غسلتي الماعن وانت ما غسلتيهم شيء، كذا كذا. وشوية تيقول لها مثلا غسيل الماعن في الطياب، تيقول لها ونوبتك. اول ما دايرين شيء مثلا هما ثلاثة كل وحده نوبتها، لا نوبتنا حنا بجوج ونوبتك انتيا، بحال اليوم حنا بجوج ولا غدا انتيا، حيت حنا تناكلوا بجوج، تنجلسوا بجوج، تنبغيو ماكله وحده بجوج، او تعزلوا عليها تماما. بقات الامور غادا هكاك، ولكن كاين واحد التشنج، واحد انشقاق وقع بعضياتهم، ولاو هما شادين في القشابه تيهضروا فيها. المعلم مول الدار كان من جهتها تيقول لها عندك تتبعي هذوك، هو ما تيهموش اش تيديروا برا، ما تتهموش غلاتو، ولكن تيقول لها عندك تتبعيهم، عندك تخرجي منهم، راه ولادي تيقول عليهم شي حاجة خايبة وانا ما نقدش ننهيهم، انا متنهيهم تيدوروا فيا يقولوا غنمشيو فحالنا، وانا ما نقدش ننهيهم، وانا ماشي باهم، ولكن تيهمني انا هي الخدمة وكذا كذا، عندك تتبعيهم عندك. كان ذاك المعلم تيشكرها عليهم، وهذا الشيء كان سيق لي الخبر هما وزادهم كراهية ليها. واحد المرة وهي طرا واحد الطامة الكبرى، واحد المرة جا واحد من عائلة ديك البنت العفيفة، وهو موظف عزري، ومشى خطبها من دارهم، خطبها من دارهم وساقوهم الخبار وعرضت عليهم، جاو الخطوبة وشافوا داك الدري وسيم وموظف ومؤدب، وشافوا الزهر اللي عندها، وشافوا كيفاش تتعامل معها وكيفاش تتعامل معها، حيت ولا من بعد خطبها ولا تيجي بعض المرات حتى الخدمة يهزها، عنده واحد الطوموبيل صغيرة تيجي يديها، بعض المرات تيجي يجيبها، انت تبغي تمشي للبلاد تيدوز عليها، تمشي لدارهم. وشافوا علاقته بها، جلسوا معاهم في قهيوات، جلست هي بحضور الخطيب ديالها معاهم، بعض المرات تيعرض عليهم شي قهوة بثلاثة، تيشوفوا داك السيد كيفاش تيتعامل كيفاش تيهضر، وهما اللي تيقولوا حنا ما عندنا زهر كما نقولوا مصاحبين مع دوك شي واحد جوج شمكاره، مع دوك النوع ديال خوادريه في شي شكال، شتي نتيا ها ما عندي ما نسالك، هما مصاحبين مع هذا النوع. هما تيشوفوا واحد الدري ولد عائلة في هاد الجهة هادي، هنا الفقصه والحسد بقات، وبقى ما تساهلوش، شوفي كي تدير ماكلتها، شوفي كيفاش بغات تضحك مع، المهم نخلها، شوفي كذا كذا، تعرف داك الحسد. هنا دخلوا معاه في واحد القضية اخرى، توصلوا التليفون ديالو وبقاو تيعطيو شي صحابات تعرفوا معاهم في المدينة، وتيعطيو لخواتاتهم يتصلوا به بالتليفون في inconnu بلا ما يديروا الرقم، تيتصلوا به وبقاو تيعمروه عليها، تيتصلوا تيقولوا السلام عليكم السلام عليكم، هذا فلان، انا خويا غير فاعلة خير، بغيت نهضر معاك، هذيك البنت اللي خطبتي راك انت ما عارفهاش مزيان، هذيك راه كانت السلقوطه الصراحة وعندها واحد كذا حدا الخدمة فين تتخدم سميتو دريس، راه هو اللي عنده pâtisserie، راه هو كذا كذا، تيغرقوا فيها، تيكتبوا ليه des messages، شوية شوية تيشوفوا شي بنات تيتصلوا بها هي، تيقول انت ما عرفتيش هذيك خينا هذيك الطوموبيل ما تيهبطوش منها البنات، مطلع هذه مهبط هذه، وراه كذا كذا، وراه دير لك هذه اللعبة، وشحال من بنت خطبها وبقى معاها مده وفي الاخر ساسها وكذا، عرفتي؟ خرقوا داك الراجل وخرقوا ديك البنت، ولا شوية ولا الشد والرد بيناتها. هي مسكينه نيتها تتبقى تعاود تقول لي ما عرفتش شكون اتصل به وقال ليه، تيقول لها لا حنا سامعين عليه زعما في شكل داك خينا، سمعنا عليه ماشي مزيان، سمعنا عليه فاسد، وسمعنا عليه كذا، بغاو يفرقوها معاه باي وجه كان. ولكن بلطف الله ديك البنت واحد المرة هضرت مع داك الولد وجلسوا في الطابله كما تيقولوا، وحطوا كاع دوك les messages اللي تيجيوهم وداك الشيء اللي تيتصلوا به، وعرفوا بان لا يستبعد باش يكون دوك الجوجات هما اللي تيديروا هادشي، حسب ما توصل ليه هو وهي بان هما تيديروا داكشي. ولكن كان هو بعقله وكان تيفكر مزيان، قال لها شوفي من حدك خدامه ديك الخدمة، ومن حدنا باقي ما تزوجناش. وبحق غادي تستافدي من الفليسات تشدي، وانا خدام باش ندير عرسنا. صبري وما ديهاش فيهم. المهم حنا عقنا بهم، ما ديهاش فيهم. ولا تجي عندهم تجلس معاهم، تقول لهم انا تفاهمت معاه وتيقول لي خلي اللي بغى يدير شي message يديرو، واللي بغى يدير شي cadeau يديرها، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، ما بقاش تيهمنا. تتمعني عليهم. هنا وصلوا للحد ديال الفقصه كما تيقولوا، واتفقوا باش ينتقموا منها باش ما يكونش داك العرس. اش داروا؟ اتفقوا وتقربوا لها، ما بقاش ديك التشنج بيناتهم داكشي، ولا تيتقربوا ليها ولا يضحكوا معاها ولا فطروا كاملين، طلع الطريق انا خصني الماعن كذا كذا. داروا النوبة، ما بقاش غير جوج ولا ثلاثة. قالوا غنهنيوك من الطياب، فلان تعرف طيب فينا مزيان. وحده فيهم قالت يا ماكلتها زوينة، انت تبقاي طيبينا ديما كذا كذا. وبداو تياكلوا وبداو تيطيبوا وتياكلوا الجميع. ولكن داروا واحد الخطة في الماكلة العادية، تياكلوا الجميع. لما تيديروا دي السلطة، des salades، شلاطه، لما تيديروا شلاطه كل واحد التفصيل ديالو، من تيديروا شي عصير كل واحد الكاس ديالو، من تيديروا شي شربه كل واحد الزليفه ديالو. وهنا بداو تيلعبوا لها. شنو تيديروا لها؟ وحده عندها راجل اختها خدام في واحد المعمل، وداك المعمل تيخدم واحد النوع ديال الدجاج خاص، ما نقدش نقول لكم اش من دجاج بالضبط والنوع وكذا كذا، لانه بعد العقول اللي هي خبيثة غيبقاو يستغلوا هذا الكلام ويمشيو يديروا شي مصيبة. واحد الدجاج لما تيدك تيدقوه تيوليك بحال الرمل. دخلات شي مرة عنده داك المعمل، شي مرة دخلات راجل اختها وشافت داك الماء كيفاش تيخدموا، وشافت داك الرمل محطوطة، قال لها هذه راه ماشي رمل، هذه راه دجاج، هذه راه دجاج. وانت تشوفي هي رمل دابا ياك، هذه راه دجاج ولكن تيذوب في الماء. شوفي كي تيدير انت، ها هو مابقاش باين. هذا بالماء دابا اللي يشربوا الله يحفظ، راه خطر عليه هذا الماء هذا. وحده فيهم خدات هذه الفكرة هذه، جات قالت لصاحبتها، قالت لها شتي فاش فين خدام راجل اختي تيخدم واحد الدجاج، وداك الدجاج عرفتي تيطحنوه باش يخدموا به تيردوه رمل، وداك الرمل تيقدو يذوب كاع، يذوب ما يبقاش يبان. تيخدموا به des matériaux على من الله تيخدم داك المعمل. وما يوليو خداو واحد الكمية من داك الدجاج، ولاو تيذوبوه مع الماء، ولا تيدوزوه للسيدة في شلاضه، في الصبه، في العصير، في المناضه، تيدوزو ليها بوحدها، وهي مسكينه تشرب فيه. بدات البنت تتحس بالالم، بدات البنت تترد، بدات البنت تضعف. دخلت البنت داك الميدان ديال الطب، وبدات غادي بها الطبيب، جايبينها للطبيب، طايحة اليوم سخفانه منوضينها. دخل راجل على الخط، بقى داك الراجل اللي غنقول راجلها هو خطيبها، ولا مسكين طوموبيلتو تيهزها تيديها للمدينة، تيديها لكذا، تيديروا التحاليل، كل طبيب باش تيخرج لها من دواء. البنت ما بقاش تقد حتى تنوض، ما بقاش تقد تنوض، ولاو تيخدموا بوحدهم، وقد تتغيب، تيمشيو يشوفوها، تيطلعوا عليها بالعصير، قراعي العصير، تيطلعوا عليها بشي مميكله، شي dessert فيه ديك المادة هذيك. واخا تيطلعوا عليها مريضه تيزيدوا هذيك المادة، ما بقاش تيهمهم انها تفارق مع هذاك، لان شافوها شاد فيها، واخا مرضات طايحة الله شاد فيها، ولاو تيفكروا باش يقتلوها، باش يسموها، وهذا نوع من السموم. هنا نقول واحد القضية على الدجاج. واحد السيد كان في واحد الشركة في الدار البيضاء، نقولها بالزربه، وديك الشركة كانت تصاوب الكيسان، دوك الكيسان الغاليين، كاس البلار، دوك الكيسان الغاليين، هما تيخدموا بالدجاج. وداك السيد، وانا عشت هاد القصة هادي شحال هادي مع داك السيد مسكين فاش كنا في الدار البيضاء. وداك السيد كان راجل مزيان وكان راجل كريم، وكان تيق فيه داك مول المعمل، تيق فيه واحد الثقة كبيرة. كان داك مول المعمل يهودي، ويهودي مغربي، وكان تيق فيه واحد الثقة كبيرة، تيبغي بزاف وخلي ليه كلشي في يدو. وكان داك السيد ديما تيهز دوك الكيسان. تيهزهم وتيهز مثلا 10 د الباكيات ولا 12. مرة مرة تقول لها ودي هذا الشيء خصنا نديوه الناس يتعاملوا معنا، هذا قايد، هذا بوليسي، هذا الباشا، هذا فلان في الضريبه، هذا في كذا، تنعطيهم des cadeaux. كان مرة مرة تقول لها غندي شي cadeau، تقول دي راه كلشي ديالك، دي لهم اللي عطيتيه، دي لهم شي cadeau، دي ما كاين باس تدي. ولكن مسكين كان هو ما قداش ال mandat، وكان داكشي تيديه تيبيعو، ما كانش تيعطيه كادوات، كان تيبيعو. وداك اليهودي كان ديما في فرنسا، تيجي باش يطلع المعمل ديالو وداك الشيء وتيمشي، ولكن المسير ديالو واللي مسير العمال ومسير الخدمة ومسير الالات هو ذاك الراجل. واحد المرة ذاك اليهودي وصلته الخبر بانه راه من تياخذ دوك الكادوات تيبيعهم. ذاك الراجل كان محتاج، كان عنده ولاد بزاف. هو يجي عنده وجلسوا، قال له ودي وصلتني واحد الخبار، وهاد الخبار فيها بانك تتهز كيسان ولكن ما تديهمش تبيعهم، ما تديهمش تعطيهم des cadeaux، تتبيعهم. علاش تديهم تبيعهم؟ المحل راه كله ديالك، هاد المرة ديالك، واش خصك زيادة نزيدك؟ عمرك ما قلتيها ليا. انا تقول لي ودير القضية زيارات او دير عندك شي ولد تنعاونك في الاعياد، تنعطيك اللي بغيتي، تتهز اللي بغيتي. ايوا قول لي اودي نعطيني واحد 10 دابا كنبقى نبيعهم، او قول لي زيدني فلوس. علاش انا توصلني هذا الخبر وتاكدت منها؟ علاش؟ وكل شيء ديالك، تسرق غير ليه ديالك. ما تبقاش دير هذا الشيء هذا. بغيتي حاجة خذها، خذها بالعلاني، ماشي تاخذ داك تمشي تبيعها. وذاك الراجل مسكين اللي ضرب مع ذاك السي شي 30 عام ولا 35 عام، لما سمع ذاك الخبر مشى لواحد الدجاج مطحون وهز واحد الكمشه وبقى يخشيها في فمو تيشرب الماء، تيخشيها في فمو تيشرب الماء، انتحر. بكى عليه ذاك اليهودي ودار ليه جنازه كبيرة وعاود قصته وصلتنا حنا، وحنا بوليس في ذاك الوقت، عاودناه حتى هو تيبكي. قال ودي كلشي ديالو، ما رضاش مسكين، ما رضاش بديك الغلطة. باش لكم الله يحفظ، حتى هادشي راه من السموم، ردوا بالكم وليداتكم على الدجاج ولا كذا ولا كذا. حنا تنهضروا صافي. هاد البنت هادي في الاخر هذاك الخطيب ديالها استشر مع شي حد عنده علاقة في الطب وقال لها ودي راه ما بقينا حل، دابا التحاليل تيخرجوا لينا بشي شكل ما فاهمينهمش، يعطيونا الدواء التحاليل. قال لي شوف عنده واحد، غنمشيو انا وياك الدار البيضاء. وكان ديك الساعة يلاه بدا داك التحليل الدقيق، التحاليل الدقيقه، التحليلات الدقيقه. بدا ديك الساعة يلاه بداو تيشدوا تحاليل من هنا من المغرب وتيصيفطوهم من الخارج، تيصيفطوهم فرنسا، وتيتسناو داك التقرير اللي غيجي عليهم. مشى خداو الدم ديالها وخداو ليها البول ديالها وخداو لها الريق ديالها وخداو داكشي كله وصيفطوه لبرا. وجا داك النتيجة ديال الخبرة فيها بان هذه البنت خدات واحد النوع تتاكل او تيوكلوها واحد المادة عندها علاقة بالدجاج وهي سامه، وتتاخذها على ما خداتش واحد، كون خدات شي dose كبيرة كون ماتت، ولكن تتاخذ بشوية بشويه، تاخذها بشوية بشويه، تاخذها بشوية بشويه، تاخذها بشوية بشويه. هاد البنت خص الماكلة ديالها تولي تحت المراقبه، خص الماكلة ديالها تولي تحت المراقبه، ما تبقاش تاكل n'importe quoi. اي حاجة اللي غتاكل هي اللي غنعطيوها واحد la liste، الماكلة اللي يمكن لها تاكلها، اللي غادي مع الدواء اللي غنعطيوها، اللي غتعطيوها الدواء، نعطيو لهم الدواء اللي غيعطيوها ومع واحد الريجيم اللي غدير يمكن تشافى. ولكن خصها هاد البنت راه في خطر تدخل للسبيطار. البنت لما جاو دوك التحاليل، هذاك الطبيب اللي ولا مكلف عليها مسؤول بها هنا في المغرب قال لها ودي خصها تكون hospitalisée، خصها تنعس. دخلوا البنت نعسات، داروا في ذاك ال clinique فين نعسات الماكلة اللي غتاكل، الماكلة اللي ما غتغيرهاش، عطوها un régime spécial خاص. ولاو تيزوروا عائلتهم ومنعوا عائلتهم يجيبوا لها شي حاجات الماكله. صحاباتها ساقوا الخبر وجاو عندها، وربي كبير، جاو عندها صحاباتها وجايبين معاهم واحد العصير، لقاوها هي في السيروم حالتها حاله، وقالت لهم رانا كنت ناكل السم، ما عرفت فاش تناكلو، وهاش كاين هاش كاين هاش كاين، دابا داروا ليا. وحده فيهم جبدات واحد. رايبي، الا نقولوا رايبي. قالت لها شوفي هذا العصير ها هو، انا جبنا غير العصير، جبنا شوية الرايبي غير باش تنفعي شوية وكذا كذا كذا. قالت لها لا، قال لي ما تاكلي حتى حاجة. قالت لها هذا غير رايبي وكذا وكذا. هما تيهضروا معاها، تيتناقشوا معاها باش يشربوها رايبي او يشربوها العصير اللي جابوا. ودخلت واحد الممرضة، قالت لهم السلام عليكم. السلام. قالت لها تعطيها تما؟ قالت لها لا، جبنا لها غير هذا باش تمعش به وكذا. قالت لها لا، ما تعطيوها والو، حتى حاجة ما عطيوها لها، ارض داكشي اللي عافاك، حيدوا هادشي من هنا. قالت لها اخرى لا، ما تخرجيش. قالت لها لا، نخرجوا. ما تخرج. قالت لها نخرجوا. قالت لها نخرجوا حتى تبغوا تمشيو بحالكم واجي خذوا من عندي من المكتب ديالي. قالت لها غتعطيه لينا هنايا. قالت لها لا، ما يبقاش عندكم. قالت لها شوفي انت ما تشربي حتى شي حاجة، ما تشربي حتى شي حاجه، ما تاكلي حتى شي حاجه. تزيدوا معاها في الهضره. الاخرى شدات داكشي، قالت لهم هادشي اللي جبتوا ليها، جايبين في واحد ال sac داك الحليب وداك التخربيق وداك الشيء جايبين. قالت لها هادشي ما غديوش، الا بغيتوه تحطوه في المكتب ديال الممرضة حتى تجيو خرجوه. انا راه مراقبها من تحت المراقبة تاعد عائلتهم كلهم، تنقلبهم فاش يدخلوا عندها، حتى حاجة ما تاكلوا الا الحاجة تعطيو حنايا. وقع واحد النقاش، كان واحد البوليسي عساس على واحد مسجون تما، بوليسي عساس على مسجون كما كان في المستشفيات. هذاك البوليسي دخل، قال لهم مالكم؟ قالت لي كذا كذا كذا. وعطاو السيدة ديال هذا داكشي ديال المكتب ديالها تتبغيو تمشيو. نط وحده قالت لي لا لا، غنمشيو بحالنا دابا، انا داكشي ديالنا. قال له هادشي تزور السيدة مالكم؟ لا لا، غير تعطينا ديالنا، غنمشيو بحالنا. هذيك الفرمليه هضرت مع البوليسي وما يقولوا لهم، اتفقوا، قال لهم هادشي ما غيخرجش من هنا تعرفوا اشنو فيه، حيت جاو يزوروا وما بغاوش يطلقوا من دوك المواد. هما باقي الزيارة ما داروا حتى 5 دقائق، وشو شوية شافوا الاخرى غادي خصهم ياخذوا داكشي، شافوها شادين داكشي، نمشيو بحالنا، بغينا نمشيو بحالنا، ردينا ديالنا، نمشيو بحالنا. تتقول لهم الفرمليه عطيو شي مريض هنايا ولا عطيو ولاد المسجون. لا لا لا، غنديو غنديو، غنمشيو بحالنا. هنا قالوا ما غيمشيش هذا الشيء من هنايا، ما غيمشيش. عيطوا للطبيب، قالوا الطبيب سيدي هادو راه جابوا لي هادشي هادو، وهادو راه خدام معاها وما بغاوش. دابا قال لك لا، ما شافونا زيرناهم، بغاو يمشيو بحالهم. قال الطبيب هادشي غيبقى لنا حتى نشوفوه، شوفوا شنو فيه. وبداو تيغوتوا مع الطبيب، عطينا ديالنا، ما عطينا ديالنا، واش بغيتوا تشربوا انتم، بغيتوا تاكلوا انتم. قال لهم والله ما يخرج هادشي من هنايا، تعرفوا شنو فيه. البوليسي قال لهم اروا التعريف ديالكم. البوليسي عيط لهم، خدا التعريف ديالك انت، التعريف ديالك انت، خدا دوك المعلومات كامله. قال لهم بغيتوا تمشيو سيروا، الله يهنيكم. خرجوا، وحده فيهم خرجت والاخرى رجعت عند الفرمليه، قالت لها الله يرحم والديك، غنتهلا فيك، غنتهلا فيك مزيان وغندور معاك، وعطينا داك الشيء الله يرحم باك نديوه. قالت لها شحال غتعطيني؟ قالت لها نعطيك 20,000 فرانك. الاخرى خرجت عند البوليسي، قالت لها السيدة ما تخرجش من هنا، راه كاينه شي حاجه، راه جات عندي، اش قالت اش قالت. البوليسي لقى عليها القبض واتصل الديمومه، وجاو البوليس تما وداو السيدة وشدوا صاحبتها في الباب ديال السبيطار بتهمة الارتشاء، اي بغاو يعطيو رشوة مقابل ياخذوا ديك المواد ديالهم يديوها. ربي معها، يضل من يشاء ويهدي من يشاء الله سبحانه وتعالى. شدوهم وخداو داكشي وعرضوا داكشي على المختبر. واشنو لقاو؟ لقاو بانه فيه سموم. هذاك الشيء جايبينه فيه سموم، السموم اللي خرجوا في التقارير اللي جات من الطب الدقيق، من التحليلات الدقيقة اللي جاو من برا، تاكد لهم بان هذاك الشيء فيه سموم. هنا هزوهم داهم السلطة القضائيه، وفي السلطة القضائية ظهر الحق وزهق الباطل واعترفوا. هذه تتقول هذه لا، هذه اللي تتجيبو جابتو النهار الاول، هذه تتقول لها هي اللي تديروا لها في الماكله، اي بجوجهم داخلين في هذه القضية ديال التسمم. هذيك البنت دوزت واحد الوقت كبير كما تيقولوا، تقريبا واحد الشهرين في ال clinique وهي تتعالج. هادوك تفضحوا داك السموم اللي الغيرة والحسد ما دايرة لهم والو، الغيرة والحسد شوفوا وصلتهم. وهنا تنقول واحد القضيه، للاسف شحال من بنت تكون صاحبه مع شي بنت، خواتات، نقول صحابات خواتات، غير الاخرى تتزوج قبل منها والاخرى تدير سكته هكا. ما عرفت علاش هكا البشر دايرين. ماشي تنقول تنعمم جميع البنات، لا، بعض البنات تتكون مع صاحبتها صحابات، غير تشوف شي واحد بدا تيهضر مع صاحبتها بغا غير يتفلى ما تيهمهاش، ولكن صافتو بدا تيتقرب ليها وبغى المعقول وبغى يتزوج، تتلقاها تتنقص وتتلقى ما تبقاش تبغيها، تولي تكرهها. وتخلق لها مشاكل. وشنو بغيتي عنده؟ شوف كيفاش تيدير ولا لبس عنده انت كدير معاه شي حاجة، راه في شي شكل هو، راه زعما انا براسك والله ما نتزوج به. او لا تدخل في التخربيق، تمشي دوز ليه من تقول اسمع انا بيني وبينك راه بطل حرام، المهم خلي هادشي بيناتنا، انا غير بغيت ننصحك ما تدخلش بها الزواج. واش عشنا فيه وشفناه. حسدوها على الزواج، حسدوها على الجمال ديالها، بغا يطبوا فيها، بغا يقتلوها. وتقدموا المحكمة وتحكموا 15 عام الوحدة، 15 عام، وراه رحموهم رحموهم رحموهم، عطاهم 15 عام، لان التسمم راه تيمشي حتى المؤبد، راه التسمم راه تيمشي حتى الاعدام، يمشي ل 20 عام و30 عام، ومشاو للحبس وفلت ديك البنية والامور مشات كما هي بغى الله. تزوج بهذاك السيد وعايشين هانيين، والاخرين مشاو 15 عام. الا كان شي وحده فيهم عندها 26 شوف فوقاش غتخرج، الا عندها 30 عام غتخرج في 45 عام، وهما تما. هضرنا على هذه القصة هذه على التسمم، وعندي شي حاجة اخرى على التسمم، ولكن خلينا نديروها في حلقة اخرى ان شاء الله. وما فيها باس كما ولفتكم من المستملحات ديالي، غنقول لكم واحد المستملحه، واحد القضية عطرات جديدة فيها مستملحه عطرات، والله الا باقي ما صدرش، يمكن الحكم باقي ما صدرش فيها، وخصني واخا نقول ما نقولش مواليها لان الحكم باقي ما صدرش. ولكن لما عاود لي السيد اللي مشى عيد وجا وعاودها ليا، والله الا ضحكني. شوف العقلية ديال الناس كيفاش تيخمو، شوف العقلية كيفاش تيخمو. واحد الراجل ما مجوش، هو كبر شوية في العمر ما مجوش، كانت عنده شي مرأة وقع ما وقع بيناتهم وطلقها. وديك المرأة الأولى عنده كانت رقيقة، وهو ما بغاش رقيقة، بغا غليظة، لأنه كما تتعرفوا بكري كانت المرأة الغليظة زعما مقبولة، كلشي تيبغيها. كما الآن عندنا دابا في الصحراء ديالنا العيالات تيبغيو الغلاط، ولكن كما تتعرفوا بأن المعايير ديال الجمال تتختلف حسب الثقافات، كل واحد كان تيبغيها. هو كانت عنده رقيقه ما بغاش وخدا وحده غليظة، ولكن خداها غليظة ضبان خداها ضبان. وهنا تنحيي واحد الاستاذة، استاذه في القانون، استاذه كبيرة ما نقولش la fonction ديالها، وهي كانت غليظة وعزيزه عليا الله شهد، وكنا تنضحكوا معاها تنقول لها ضبان. تنحييها دابا غتسمعني وغتقول لها عليا ضبان، تنحييك. وهاد السيدة اللي خدا هو وبغاها، وواحد المرة مشى يفصل لها جلابه، مشى عند الخياط بغى يتبرع عليها، فصل لها جلابه بحضوره. وانا تيعجبوني الرجال اللي تيمشيو مع عائلاتهم عند الخياط، والمراة تمشي مع الرجل عند الخياط، لان المراة تمشي عند الرجل عند الخياط وتتقول حتى هي تتقول الراي ديالها، لا الفيستا ديالها من هنا، كون ندير لها غير فتحه وحده، لا هاد اللون ما جاش معاك كذا كذا. كما قلت لكم واحد المرة كاين راجل تيخرج من دارو هاد ال col ديال ها قدام مرتو تيهضر معاها بهاد ال col، تقول مشيتي ولا انا غادي سير والله ما تقولي صوبو. بعض علماء النفس تيقول لك عوج شي حاجة فيك شوف مرتك واش غتصلحها لك، الا كانت تصلحها لك راه تديها فيك وتتهتم بك، ولا ما صلحتهاش ليك خلاتك خارج عوج ولا لابس ما تديرش لك في اللباس ديالك ما تتهماش، تما شنو غتجيب لها؟ وحتى الراجل شي مراتو تلبس شي خربقه دربقه وتخرج بها وما تداش فيها، راه ما تداش فيها في كل شيء. هذا الراجل كان راجل تيفهم، ومشى مع عند الخياط، هو يقول الخياط عافاك دير جلابه شوية تكون واسعة شوية، المراة شوية راك عارف. ايه قال لي الخياط كون هاني، مشى خيط الجلابه مشى بحالته. المراة بدات جابت جلابتها، جابتها للدار، قالت لها راه جبت جلابه بعد ما خيطها الخياط، قال لها مزيان لبسيها، وهي تلبسها وهي تجي مزيره. قال لها جلابه مزيره، ويلي ويلي صدرك كي داير، واش غتخرجي هكا ولا وهذا كذا كذا. قال لها انت يا كذا وهذا. هذاك السيد مشى عند الخياط، مشى عند الخياط هز الجلابه خلى مرته ويدخل عند الخياط، قال لي السلام عليكم، قال لي السلام اخويا الجلابه اللي خيطتي المراة انت مزيره عليها، واش درتيها بالعاني ولا؟ هاد تخيط المراة غتخلص لي الثوب، والجلابه عطاها ديال مرتك، ديال مرتي انايا. تخرج من المراة حيه من الناس، ما تصحيهم ولا تخرج قدام الناس وكاك. قال لي الاخر: اسمع السي، ما تغوتش عليا، مرتك جات عندي، ها هو المعلمين جالسين معايا، وقالت لي عافاك ما ديرش داك العبار اللي قال لك راجلي، نقص لي العبار من هنا، نقص لي العبار ونقص لي العبار، وعجبها. قال لي: مرتي؟ قال لي: ايه. او هو يرجع للدار هز الجلابه. قال لي: انت واش رجعتي عند الخياط؟ قالت لي: رجعت حيت جاتني شوية من هنا وجاتني شوية من هنا. قال لي: شنو جاتني من هنا؟ هو يسلخها: بغيتي تعراي؟ بغيتي تخرجي كاسيات عاريات؟ بغيتي با با با. هو يسلخها، هز الضربه، بلا جلابه بلا هادي، مع الله، طاكسي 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 عند خوها. مشات جابت واحد خوها، جابت واحد خوها وجات معها امها وجا معها خوها الصغير، خوها الكبير وخوها الصغير وامها واختها، وجاو هما يجيو للراجل. جاو دخلوا عليها: علاش تضربها؟ ما تضربهاش. هي تبدا واحد الصراع. ومن المصيبة الكحله في ذاك النهار، هي مشات تتغوت وداك الشيء، واحد خوه ساكن حداها خبر، جا سمعت ما في الدار تيبردوا: نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. هو يدخلوا، ديك العائلة دخلات، قالت لي: ما تضربهاش، ما تضربهاش. وانا خوه هو يعطيه، هما يتشادوا، الضرب يا ما الضرب، ضرب يا ما الضرب، تيدابزوا. ناض خوه هو، شاف خوه الاخرى صحيح، مشى للكوزينه، هز واحد fourchette ما تهز في يدو، جاي تاخذ زعما غيخلعوه، ضربوه لعينيه، ضرب خوها لعينيه، ضرب خوها لعينيه، دار عاهة مستديمه، مشات ليه العين تماما، خشى ليه في عينيه، مشات العين. وتشادوا تما، عطيني نعطيك، نم كان مشى فيه، الاخر تعطي لمرتو، مرتو طيح، اللي بان لي شحال ضرب، ونوضوها روينه في ديك الدار. الاخر تضرب عيني، طيح، مات، ناري ناري، مات مات، والدماء هابطه. تدخل ديال البوليس، داهم الكوميساريه. الام الكبيرة في السبيطار ناعسه، مول العين لا في السبيطار، وتبين بانه ما يبقاش يشوف، مشات ليه العين. خوه تعتقل، هو تعتقل، مرته تعتقلت، تعليمات وكيل الملك قال كل شيء، كل شيء تكرتيس، هما تشدوا كاملين، كل شيء مشدود، كل شيء عنده الضرب والجرح المتبادل، كذا، اللي في السبيطار اساسي عليه وكذا، كل شيء وهذا وهذا. قدموا المحكمه، باقي ما تحكموش، دبر راسو، باقي ما تحكموش. سيدي تيعاودها من عائلتهم، وكان تيعاودها لي بواحد الحسرة حيت بقاو فيه، ولكن بغيت نعاود هادشي. شوف شوف على مشاكل كي دايرة، شوف واحد النوع عندنا باقيين ديال البشر، باقي عندنا باقي واحد النوع ديال البشر اللي تيتقدم للمحكمة على والو، يمشيو للحبس على والو، ويتقاتلوا على والو. هما اللي تلقاوهم امام الباب ديال السجون واقفين، هما تلقاهم قدام الباب ديال الكوميساريات واقفين على الدعاوي الخاويين. بحال هادشي، قضية خاويه، جلابه عريضة قصيره، حيد عليها انت كاع ولا في وحده اخرى ولا عاود وسير بعدا ديال بحث وجي قول علاش درتي هكا، علاش زيرتي ما زيرتي كذا، ربما تشرح لك شي شرح حتى لذاك المشكل، او تبدلوه مع شي وحده في العائلة اللي رقيقه ولا كذا ولا كذا. حرب صرت عائلة كلها الحبس، كلها في السبيطار، هذا السبيطار، هذا في الحبس، هذا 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 هذا. نتمنى من الله هذه الحلقة ديالهم تعجبكم، الافادات هما يعجبوكم.